حضرتك؟ من هون، من الضبعة. من الضبعة؟ ايه. لحالك عايشة ولا عندك أحفاد؟ لا، لحالي. هاي الله. هذول ابوهن الله يساعده قاعد بالارض، اجره مكسوره وانا بدي استقوى عليه، ما في غيره. فيني احكي معه؟ الله يخليك يعني. كيفك؟ منيحة. شو اسمك انت؟ شام. شام، انت من وين؟ أنا من الضبعة. من الضبعة؟ قد ايه صار لك بالضبعة هون بحمص؟ وين كنتوا قبل؟ كنا بلبنان. كنتوا بلبنان؟ ايه. أي حبيتي أكثر، هون ولا لبنان؟ هون. هون؟ ليه؟ هون أحلى، هون بيتنا. ليه؟ توفينا والله توفى، قلت حكاية بح قلبنا من برا والله، زل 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 الخبز ما نشبعه. عرديم وتراب، الحمد لله رب العالمين رجعنا على بيوتنا. حاج لله. نهار العيد قاعده مرممه، نهار العيد طالعوني والعالم عم بتعيد وانا طلعت. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله الواحد سلامتكم. بتفضل يعني انه قعدت ببيت، صحيح ما في بوبو وشبابيك، صرنا سنه 1/1 العام الماضي جيت، وعندها ثلاث شهداء. الله يتقبلهم استشهدوا يا رب. بالقصير. الله يتقبلهم يا رب. عمر وصالح واحمد. الله يتقبلهم، الله خلينا اياكم انتم بركتنا. مرحبا. أهلين. كيفك؟ الحمد لله. رمضان مبارك. عليك. الله يبارك فيكي. من وين انت؟ من الضبعة. من الضبعة؟ وكمان كنتي قبل بلبنان؟ أي أحلى؟ لبنان. وانت شو بتقولي؟ سوريا. خلقتي هنيك؟ بدك ترجعي ولا حابة تضلي هون؟ حابة أرجع. جابت لي عيد. جبتي لي عيد. ما خلقوا هوني، بس نحن قلت حكاية قلبنا مح من هنيك. شو طابخين اليوم على الافطار؟ والله ما بعرف، بجوز شوية مجدرة، بجوز شوية شوربة، ما بيعلم غير الله. نعمة كريم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. الحمد لله على السلامة. الحمد لله. رجعنا على بلادنا، هاي أحلى شيء. الحمد لله.